هذا الحمام الصباح يجي واحد السيد يرسل الخبز الكسرة، هما يتلايموا عليه تبارك الله. يوم الجمعة بلاصتها تاع دوش. حقيقة باغي الحمام مليح، الله يبارك.